السلام عليكم. بما أن وقت البرد هذا دخل البرد، كل شيء كيبقى يعاني من الكحبة، الكبير والصغير. اليوم جيت نقترح عليكم واحد الوصفة آمنة سهلة بجوج المكونات. كنشدوا واحد اللفتة كنحكوها، كنضيفوا لها جوج ديال المعالق د العسل الحرة، من الأحسن العسل الحرة. كنخلطوا المكونات مع بعضياتهم وكنخليوها واحد 4 أولا 5 ديال الساعات، ولكن من الأحسن نخليوها ليلة كاملة. ها هي من بعد أنا ما خليتها ليلة كاملة، كنجيب واحد الصفاية كنصفي هاديك اللفت، ما كناخدهاش، كناخد غير ديك الماء ديالها، ديك السائل. هذا هو الشكل النهائي ديالها، كناخدوه الصباح والعشية. بالنسبة للمدة ديال الصلاحية ديال هاد السيرو كيبقى 3 أيام ولا 4 أيام في الثلاجة. كنتمنى هاد الوصفة هادي تنال الإعجاب ديالكم، خليت لكم الراحة.